الله تعالى وبركاته. تجار فاس من اجل التغيير، تحياتي واحتراماتي الاخوان الكاملين. كي داير؟ لاباس عليكم؟ اللي جبتوا نهضروا على الشيك والمشاكل الشيك والسلبيات والايجابيات ديال الشيك. بغيت غير نقول لكم راه كاين واحد المشكل واحد اخر متعلق بالشيك، الا وهو الاخوان هاد النوع ديال الستيلويات. هاد النوع ديال الستيلويات ديما الشيك عمرو بالستيلو ديالك اللي انت كتعرفو. بالنسبة لهاد النوع ديال الستيلويات اخوتي، يمكن لك يدير لك مشكل ولا ينصب عليك شي واحد. ردوا بالكم، كتجي كتعمر الشاك فيه 500 درهم مثلا، 500 درهم وكتسني 500 درهم وكتسني اسيدي، وكتعمر السمية وكلشي، كتعطيهم الشاك، كتقطعوا لهم. وهذا النوع ديال الستيلو الاخوان خصكم تردوا له البال، كيتمسح بالبريكه. شوف مزيان، شوف مزيان. ها هو ولا بحال ما مكتوبة فيه حتى شي حاجة. ديك الساعة هو يقدر عاود يكتب به بالستيلو واحد اخر اللي ما كيتمسحش، يردها 50,000 درهم. هادشي الخوت غير باش تردوا البال، هادشي في اطار الشاك. الله يرحم الوالدين، ديما الستيلو ديالك باش تكتب، ما عمري يعطيك شي واحد الستيلو ديالو باش تكتب، ما تثقش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاودو نزيدو نديرو لكم تجربه بهادشي كاع اللي كتبنا حنايا. ها انتم، ها انتم، ها الشاك ولا خاوي، la signature حتى هي، ها هي مشات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.